السلام عليكم، مرحبا بكم في فورماسيون تيك لا ستركتور. دونك بعد ما تعرفنا في الحصة السابقة على كومون كري اون بوتر دو كومبريسيون، يعني هاد البوتر هادي اللي كتكون لي اونتر بوطو اي بوطو وكتكون في لومبون. دونك هي هادي بوتر دو كومبريسيون. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نخدمو كرياسيون ديال لاطاج ديال هاد بوطو بوتر. دونك اول حاجه كيف قلت لكم نحاول نسبريميو بعدا هاد لي بوتر اللي عندنا هنايا، باش اون فوا نكريو لي زاتاش عندنا هنا نديرو كوبي ونكوليو هنا باش تعطينا نفس لي زاتاشي هنا يدارو كذلك في الجهه الاخرى. دونك اول حاجه بور سوبريمي هاد لي بوتر كتكليك على كونترول في الكلافي، كتخلي صبعك على كونترول في الكلافي وكتجي كتكليكي على هادي وتكليكي على اي واحد باغي تسبريميها، اي وحده بعد تكليكي على سوبريمي في الكلافي. دونك فوالا جي سوبريمي ديك البوتر. دونك دابا شنو خاصنا دابا؟ خاصنا نكرييو هاد لاطاش اللي غتكون ما بين بوطو بوتر. شي وحدين سولوني على كيفاش نديرو لا روطاسيون مثلا باش تبان لنا هاد لاطاش هادي مزيان. دونك قلنا كتمشي للكلافي وكتكليكي على كونترول ار وكتجي تكليكي في البلاصه اللي بغيتي دير لها لا روطاسيون. مثلا درت كونترول ار حتى كتبان لينا هاد ليطوال تما، هاد ليطوال، ونكليكي هنايا. اون فوا غنكليكي هنا نكليكي بوطون غوش وندير لا روطاسيون ديالي في لا سوري. دونك فوالا هنا يمكن ليا ندير لا روطاسيون كيما بغيت. ياه، دونك اول حاجه دابا خصني ندير لاطاش. دونك توجور كنمشيو ل لا باغ ديتاي وكنختارو كاتالوج دي كومبوزون. اون فوا كتكليكي على الكاتالوج دي كومبوزون كتمشي لاطاش ديالك، مثلا باج 1 ولا باج 2 كتشوف لاطاش اللي عندك. يعني الا عرفتي الرقم ديالها كطابيه اوتوماتيكمون فوق هنا، بحال مثلا عندي 144 هو الرقم ديال هاد لاطاش اللي غتكون ما بين بوطو اي بوتر او بيان بوتر دو كومبريسيون. دونك ندير غوشيرش. دونك فوالا هي طلعت ليا هذيك لاطاش ديالي، كليكي عليها وندير ريدوير لهاديك الفونيتر، نكليكي على بوطو عاد نكليكي على بوتر. دونك ها هي لاطاش عندي. دونك كنكليكي في الوسط ديال البوطو هنا، الا كليكيتي هنا كتكليكي في لام ديال البوطو، الا كليكيتي في ليل ديال البوطو غاديش دار لك لاطاش. دونك كنكليكيو في لام ديال البوطو. بيان، دونك جو في موديفي هاد الكومبوزون. دونك كنكليكي دوبل على هاد سيمبول دو كومبوزون. فوالا، دونك هنا غادي نحاول موديفيو هاد البلا هادي. دونك بالنسبه لهاد البلا نورمالمون خصها تفوت ليا هاد البوتر. دونك هنا نديرو موان، ها هي يعني بشحال غطلع من هنا وبشحال غتنزل من هنا. دونك نديرو موان ناقص 10، وهنا كذلك نديرو ناقص 10 موان 10. درت موديفي، لاحظوا معايا فوالا. دونك هنا نمشي دابا نموديفي البلا ديالي. البلا نورمالمون بالنسبة للبلاتين هي هادي، شحال عندي في ليبيسور ديالها 12. درت موديفي هو تبدل ليبيسور. فوالا، اش باقي ليا دابا؟ باقي ليا مثلا لا لونغور. لا لونغور هي عطاتنا باغ ديفو. دونك الا بغيت تموديفي كتموديفي. شوفوا مثلا معايا الا درت هنا غلط اشنو غادي يوقع. درت مثلا 134 في هاد لا لونغور ديال هاد البلاتين. الا كليكيت على موديفي شوف شنو غيوقع. هي عطاتنا بالصفر. علاش عطاتنا بالصفر؟ قلنا ديجا الا عطاكم شي كومبوزون بالصفر بهاد الكولور هذا دونك راه ما دايش. عطاكم بالحمر يعني داكشي كومبوزون بلا ما تحاول معاه، يعني سي غاف.
إلا عطاكم بالخضر دونك ديجا سي بون. دونك نسوبريميو هادي نخليوها باغ ديفو موديفي. دونك ها هو رجع خضر. دونك دابا نمشيو لي بولون بولون on va modifier هاد البولون. بولون كليكي هنا ندير باغ اكزومبل 14. هنا لا توليرونس توجور قلنا ملي كنفوتو 10 كنديرو جوج. هنا لا كاليتي ديال البولون كلاس ديال البولون توجور كنديرو HR 88. علاش؟ haute résistance. وكنجي هنا on va modifier la distance entre les boulons. هاد البولون ou bien l'entraxe ما بين لي بولون. دونك هنا suivant vertical عندي غير دو بولون، عندي غير بولون واحد دونك بلا ما نموديفي هادي. horizontal عندي دو بولون دونك جو في موديفي هاد لا ديستونس ou bien l'entraxe entre les بولون. دونك عندي دو بولون لا ديستونس بيناتهم 80 80. موديفي ابليكي اوكي فوالا. دونك هادي هي لا بلاتين ديالي. نمشي نكليكي على نجي هنا ليكستريميتي هنايا ونكليكي على داك السيمبول دو كومبوزون اللي خدمنا عليه قبيله هو هذا ونمشي نكليكي على بوطو ونكليكي على هاد البلاتين. دونك فوالا. دونك ها هي البلاتين ديالي. دابا خصني نكريي اونتر يعني هاد البوتر وهاد البوتر يعني بلاتين دوبل بين اطاش دوبل. دونك اشنو غادي ندير في هاد الحالة؟ غادي نجي نكليكي هنا ونمشي نشوف اطاش دوبل. اطاش دوبل بالنسبة للرقم ديالو 142 وشيرش. دونك فوالا هو هذا. نكليكي عليه ونغيديو هاد لاباج ونكليكي على وكنكليكي على البوطو ونكليكي على هاد البوتر ونكليكي على هاد البوتر الثاني ونكليكي على لا غوليت كليكي عليها باش يتموديفي لينا بيان. دونك دابا جو في موديفي هاد البلاتين. دونك توجور دوبل كليك على سيمبول دو كومبوزون. دونك الا لاحظتو هنايا عندنا دو بلاتين دوبل يعني خصنا نديرو هنا موان 10 ونديرو كذلك موان 10 هنا ونديرو كذلك هنا موان 10 حيت غنموديفي هادي بوحدة ونموديفي الأخرى يعني واحد اللي من هنا ونموديفي اللي في الجهة الأخرى. موان 10 موان 10. دابا غنمشي للبلا. إلا لاحظتو هنا بلا نديرو بعدا أول حاجة موديفي. إلا لاحظتو هنا كاينة بلا 1 وكاينة بلا 2 يعني كاينة هاد البلا وكاينة بلا الأخرين من الجهة الأخرى. ندير هنا ليبيسور ديال 12 وندير أسيدي بالنسبة للبلا الثانية نديرو فيها كذلك 12 باش ليبيسور يكون بحال بحال. هنا قلنا إلا كان عندك ال راه تموديفي عندك لاوتو راه تموديفي تا هو. دونك كيف قلنا قبيلة درنا مثلا 130 ودرنا موديفي اش غيوقع هنا؟ دونك عطاك بالصفر راه مدايرش. دونك هذا ما غندخلوش نخليوه باغ ديفو موديفي. دونك نمشيو دابا لي بولون. لي بولون توجور قلنا عندنا 14 بحال الاخرين. عندنا كذلك لا توليرونس جوج وعندنا HR 88 اللي هو haute résistance. دونك موديفي ابليكي اوكي. دونك حنا موديفينا بجوج. دونك في هاد الحالة شنو غادي ندير؟ خصني كاملين ابليكي عليهم. دونك نجي نكليكي هنا ونكليكي على هذا نمشي نكليكي على البوطو ونكليكي على البوتر ونكليكي على لا غوليت فوالا. نمشي كذلك الاخر كليكي على البوطو ونكليكي على بوتر نيميرو 1 بوتر نيميرو 2 ونكليكي على لا غوليت. نمشي كذلك لهاد البوطو هذا نكليكي على بوطو ونكليكي على هاد البوتر نيميرو 1 بوتر نيميرو 2 ونكليكي على لا غوليت اللي في لا سوري بيان. دونك حنا كريينا دابا لي بوتر ديالنا افيك لي زاطاش ديالهم.
دابا ندير لهم كوبيي كولي. دونك اشنو قلنا؟ دونك كتكليكي على كونترول في الكلافي وكتسيليكسيوني هادي وهذا، كتبقى تكليكي على هادو وتتسيليكسيونيهم كاملين. من بعد تكليكي عليهم بوطون دغوا، دير اسيدي كوبي سبيسيال ميغوار، كتزومي هاد لابارتي هادي وتكليكي في لاكس دو سيميتري، يعني سواء من هنا حتى لهنا ولا حتى لفان. دونك الا كليكيت هنا يعطيني لا ديستونس وندير كوبي كولي. دونك الا لاحظتو ها هنا عندنا يعني لي بوتر افيك لي زاتاش ديالهم في الجهة الاخرى. فوالا بيان. دونك بالنسبة لليوم درنا كرياسيون ديال لي زاتاش ديال بوتو بوتر دو كومبريسيون. الحصة الجاية ان شاء الله وبيان الدرس المقبل ان شاء الله، الدرس المقبل غادي نحاول نخدمو كومون كريي لي بان، نحاول نخدمو كرياسيون ديال لي بان ديالنا.